يعني أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتنا، قناة مستجدات تيلفو أو تيلفو إنفو. نتمنى أن ينال محتوانا إعجابكم، ولا تبخلوا علينا بالضغط على زر الإعجاب والضغط على زر السبسكرايب وتفعيل خاصية الجرس لتتوصلوا بكل ما هو جديد فور إضافته على قناتنا. اليوم في درسنا هذا سنقوم بالتعرف على برنامج لعمل مونتاج للفيديوهات أو لصوركم الخاصة. البرنامج كما ترون اسمه كين ماستر. ستجدون رابط تحميل أسفل الفيديو في الديسكريبشن الخاص به. على بركة الله نبدأ. كما ترون أحبائي، هذه هي واجهة البرنامج. هذه فيديوهات قمت سابقا بالعمل عليها. هكذا تبدو واجهة البرنامج. نقوم بالضغط على الزر ثم بالدخول على مشروع فارغ. هذه هي الواجهة الداخلية للبرنامج. حسنا، على بركة الله، كيفية العمل على هذا البرنامج. نقوم بالدخول على مستعرض الوسائط. هنا تجدون كل الفيديوهات والصور الخاصة بكم أو المتواجدة على الذاكرة الداخلية لهاتفكم. قمت سابقا أنا بتحميل فيديوهات لخلفية متحركة، سنقوم بالعمل عليها إن شاء الله. هنا بعض الخلفيات المتحركة التي سنقوم بالعمل عليها في الحلقة. نقوم بالضغط على إحداها ثم الضغط على زر التأكيد. هنا كما ترون نقوم باستعراضها. هكذا تبدو. إذن ماذا ينقص هذا الفيديو؟ ينقصه مثلا نود إضافة بعض الصور أو بعض الكلمات أو بعض التأثيرات الخاصة. هنا لإضافة صور ندخل على الإعلام ثم نقوم باختيار صورة أو نقوم هكذا تقريبا، نقوم باختيار هذه الصورة مثلا. هنا نتحكم بحجم الصورة المضافة، وهنا نتحكم بدرجة ميلانها. مفهوم؟ إذن هنا نتقدم إلى رسوم متحركة داخلية. هكذا يمكننا التحكم بكيفية ظهور هذه الصورة، يا إما بالتلاشي أو الانبثاق أو كذلك تمرير لليمين أو تمرير لليسار، تمرير للأعلى. تجدون مجموعة من التأثيرات. وهنا المدة التي سيأخذها التأثير. إذن مثلا نأخذ انبثاق ونؤكد. كذلك هنا التعبير، كيف سيكون شكل هذه الصورة بعد انبثاقها. هل ستنبثق بوميض بطيء أو بتردد هكذا أو بنبض أو لكم الاختيار، حرية الاختيار في كيفية العمل على صوركم. المهم أنا هنا سأختار مثلا عائم هكذا وأقوم بالتأكيد. إذا أردت زيادة تأثير آخر ربما أقوم بهذا، ربما لا، هكذا أفضل. هنا صبغة اللون، كيف تريد انبثاق الصورة، تريدها ملونة أم أنتم واختياراتكم أحبتي في الله. نتركها على شكلها الأصلي. إذن هنا نقوم باستعراض ما فعلناه. هكذا يبدو الفيديو للوهلة الأولى. إذن ماذا ينقصنا في الفيديو بعد؟ مثال نريد زيادة شيء، ممكن نكتب شيء. نقوم بالدخول على طبقة ونذهب إلى نص ونكتب أي شيء. مثال نكتب اسم قناتي تيلفو إنفو هكذا. موافق. كذلك نتحكم بدرجة ظهورها ودرجة ميلانها كذلك. هنا نتحكم بالخط.
يعني الخط هناك مجموعة من الخطوط، سواء يعني العربية، الخطوط العربية الأصيلة أو الخطوط يعني اللاتينية. نختار مثلا هذا، ثم زر التأكيد هنا. كذلك كل شيء في هذا البرنامج يتم التحكم به. يعني مثلا هذا الاسم يمكن أن أتحكم به من هنا، وأجعله يتلاشى أو ينبثق، أو في مثل يدور عكس عقارب الساعة، أو يدور باتجاه عقارب الساعة، أو يعني جميع الأشياء التي يعني هنا يمكن أن نتحكم به عبر خفضه أو تصعيده، أو يعني لكم حرية الاختيار أنتم وعملكم هكذا. إذا نستعرض من جديد، هكذا يظهر الفيديو. إذن هنا في مثال تريد زيادة مدة ظهور الصورة مثلا، نقوم يعني بتكبير هذه المدة الزمنية. كذلك يعني نقوم يعني تتحكم بالمدة الزمنية على راحتك. نقوم نستعرض الفيديو من جديد. إذا هنا يعني كما ترون الفيديو لحد الآن جيد. أوكي، يعني نمر إلى خاصية أخرى. الخاصية التالية هي في المثال أريد كتاب شيء، ولكن أكتبه يدويا وليس رقميا، أكتبه يدويا. في المثال أقوم أعمل خربشة أو أي شيء، يعني أنتم وإبداعكم. يعني في المثال هذه الصورة لا أريدها، أقوم هنا بحذفها عادي، يعني ويبقى الفيديو كما هو. الشيء الآخر وهو إضافة موسيقى أو مقطع صوتي، أو يعني أي شيء تريدون. نقوم بالدخول على هنا، نقوم بالدخول على يعني صوتي. هنا تجدون يعني جميع المقاطع الصوتية أو جميع المقاطع الموسيقية في هاتفكم أو في ذاكرة هاتفكم الداخلية. مثل نذهب إلى المجلدات، نذهب هنا إلى مثل أضع هذه بدون إضافة، يعني لإضافتها أقوم بالضغط على علامة الزائد وزر التأكيد، وهنا أقوم يعني أقوم بتصغير المدة أو تكبيرها على حسب ما تريدون أنتم. يعني تريدون الموسيقى أن تستمر يعني طوال الفيديو، أو تقومون بعمل مجموعة من المقاطع الصوتية، أو يعني أنتم واختياراتكم. نقوم بقص هذا الجزء هكذا، نقوم بقصه إلى أن نصل به إلى المدة التي نريدها. مثلا هنا نقوم بقصها هكذا. يعني جربت هذا البرنامج، وفي الحقيقة هو برنامج رائع جدا. يعني تعمل مونتاج لفيديو بطريقة سهلة وسريعة وبجودة عالية جدا هكذا. يعني هنا مثال نستعرض الفيديو من جديد. ممكن أن أزيد أن أضيف صور أخرى. مثلا أقول مثال هكذا،
بمثال هذه الصورة. نقوم كذلك بتعبير أو التأثيرات التي تريدون أن تقوم بهذه الصورة، مثل الانبثاق أو تمرير من اليمين إلى اليسار أو تمرير من اليسار إلى اليمين. يعني كما قلت أنتم واختياراتكم. هنا نقوم مثلا بنقص مدة عرض هذه الصورة الأولى، نزيد من مدة عرض الصورة الثانية هكذا، ونقوم بالتأكيد. إذا هنا نستعرض الفيديو من جديد. على البرنامج إلى الاستجابة لطلباتكم. المهم هنا لدينا زر آخر وهو زر الصوت. هذا الزر لتسجيل صوتكم على الفيديو، يعني وضع صوتكم داخل الفيديو. يعني إن تريدون زيادة أغنية من أدائكم، أو يعني هذا خاص بصوتكم الحقيقي. يعني هذا إذن تقريبا هذا ما يوجد في البرنامج. هو في الواقع برنامج رائع. إذا نقوم هنا بالضغط على هذا الزر ونقوم بحفظ الفيديو في المعرض. يعني نختار الدقة التي نريد أن يكون عليها الفيديو، وكذلك حجم. يعني هنا جودة منخفضة تقريبا حوالي 1 ميجا بايت، دقة عالية حوالي 6 ميجا بايت، جودة عالية جدا حوالي 13 ميجا بايت. يعني نختار الدقة العالية ونقوم يعني تصدير المشروع. وهنا أنصح من يستعمل هذا البرنامج ألا يضغط على أي شيء أو لا يبدل من تطبيق إلى آخر ما دام هناك تصدير للمشروع. يعني لا يأخذ وقت طويل حوالي 30 ثانية، ويقوم بحفظ الفيديو على معرض صوركم في الهاتف. إذن إخواني أخواتي، هنا نصل إلى نهاية درسنا لهذا اليوم. نتمنى أن يعجبكم درسنا، وكذلك نتمنى ألا تبخلوا علينا بالضغط على زر السبسكرايب والانضمام إلى عائلتنا في قناة تيلفو إنفو. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.